عليكم. وعليكم السلام. عافاك، راه عندي امتحان وتعطلت على الوقيته، تقدر توصلني مدرسه؟ راه غير فهاد الجوايه هادو. واخا لاله، مرحبا بك، هو الاول، تفضلي. شكرا. ميرسي. مرحبا بك، ديري الصمته ديالك عافاك. واخا بلاتي. شنو داكشي كتكمي؟ ويلي لا ما عرفتيش شنو هو هذا. شوفي الله يخليك، ما تكميش ليا داكشي في الطوموبيل ديالي. وراه الا ما كميتش هادشي راه ما ندوزش امتحان مزيان. انا ما نبغيش انا بصراحة. من حيدي داكشي، حيدي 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 داكشي، داكشي حيدي داكشي، حيدي حيدي. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرتاح الشريف؟ الحمد لله. عطيني اوراق السيارة. شنو سيدي، درت شي مخالفة؟ غادي تكون ان شاء الله، عطيني الوراق. واخا سيدي، واخا سيدي، هاكا سيدي. عطيني ورقة بورقه. واخا هاكا سيدي. سي محمد الوزاني. ايه هو هذا. شرفوني. وشنو كدير مع هاد البنت في الخلاص سي الوزاني؟ لا والو، مشى عليها لحال المدرسة غنوصلها. فين ماين هذا؟ لا سيدي، لا لا. واخا كمل لي الورق. انا سيدي. ايوا سيدي ملي غتوصلها سيدي ديك الساعة كنتي دير تاكسي صغيرة سي الوزاني. ها والله يا ودي حنا بغينا غير نديرو خير وصافي. الله يقوي بمثالك. بارك الله. الله يجازيك بخير. بارك الله فيك. لا حتى هادشي كتكمل الحشيش انت ولا؟ لا هو اللي كيبيع لك، كتبيع لها الحشيش. والله يا ودي اش دانا شي بحال ما كنكميش انا كاع. ياك حنا غنشوفوا هادشي. شاف اجا جرى الحشيش هنايا. شكون اللي تيكمل الحشيش هنا؟ البنت الشاف. نشوف كي يدك، طلعي يدك انت، طلعي طلعي يدك. تبارك الله مزيان. la carte nationale ديالك؟ ما عنديش la carte nationale الشاف. كيفاش ما عندكش؟ فين la carte nationale ديالك؟ ما عنديش. شحال في عمرك انت؟ تقريبا الشاف 18 عام. غدا الشاف غادي نكملها والله، غدا غنكمل 18 عام. مزيان. قاصر شنو تيجيك هذا؟ هذا بغى يوصلني، قال لي طلعي نوصلك. الله يوصلك. مزيان، واجيو نوصلوكم. زلي زلي، يلا تحركي، زلي زلي. عيط لل dépannage وجيب هاد خينا تا هو. زيد قدامي، يلا زيدي. واو السي الوزاني. ياك لاباس؟ ثلاثة د المناتف. ثلاثة د المناتف. عندك اسيدي التغرير بقاصر والفساد والحشيش. شنو سميت باك بعدا؟ بالعربي محمد الشاف. بالعربي محمد. numéro التليفون؟ الله يجازيك بخير الشاف. 06. نكتبها لك انا. 06. 07. 07. انا مزاوك فيك الله يجازيك بخير. شوف كيفاش دير، رانا مولا وليدات الله يرحم لك الوالدين. وانت انت كنتي تفكر قبل ما دير السي الوزاني؟ والله يخليك. شوف انا غنجيك من الاخر، ها واحد 2000 درهم والله كنت غنخلص بها واحد الطريطه. ها هي. ودابا دخلناك بالله 2000 درهم اش غادي دير؟ واش هذا ديال 2000 درهم؟ هذه غتعطيها غير للمحامي غير باش يتصنت ليك. ها واحد الايفون ها هو باقي جديد، ها هو والله يلاه ايفون خديته. هذا هنا هو فيهم. يلاه خديته، يلاه خديته والله يلاه خديته. مزيان. وهذه 2000 درهم محسوبة؟ لا محسوبة. سي الوزاني. لا والله لا محسوبة. ايوا صافي، انا غادي نشوف لك معاه الا هداه الله، ولكن غندير معاك زوين باش ما تقولش راه كنتعداو عليكم. حيد la puce. واخا. الو السي العربي، هذا معاك عميد الشرطة، معنا بنتك. شنو سميتك؟ عفيفة الشاف. عفيفة. معنا بنتك عفيفة، دوز عندنا الله يخليك الدائرة 10. السلام عليكم. سيري ليه كازي ليه سيري ليه. الشاف راه بدا كيبكي، قال لك مولا وليدات وما عندوش وهذا، بدا كيشكي وهذا، راه وقيلا بان لي غنصيفطوه في حاله. واش داه لهذا الشيء هو ملي مولا وليدات؟ شنو دابا كاين شي حاجة؟ 2000 درهم هي اللي طلعت من عنده، هي اللي كاينه 2000 درهم هي اللي كاينه. قال لك هاكو شوفوا كيفاش دير. زعما والو ما كاينش. لا بان لي ما عندوش. يلا صيفط الزمر صافي، فعلا. خليها عندك ولا؟ لا صافي خليها عندك، صافي صيفط الزمر. صافي الشاف، واخا الشاف. اجي انت زيدي زيدي، اجي لهنا زيدي، تحركي زيدي. والله العظيم راك مرضي السي الوزاني. الله يبارك فيك. درتي شي خير وقف معك هاد الصباح. الحمد لله. انا طلبتو عليك، بنتي لي ولد الناس ما بغيتش تكرفس في المحاكم وفي الكوميساريات. الله يبارك فيك. هاكا وريقاتك. بارك الله فيك. تحرك من هنايا TGV. سير الله يرحم الوالدين. اللهم امين. سير الله يسهل لك. اللهم آمين. انا بغيت ربي ينقي طريقك من الشوك. سير الله يجازيك يلا بخير. سيدي. اللهم امين. يلا يلا سيدي. سلام الله يسلمك. طلعي كي دازت الامور؟ بحال ديما كلشي مغيز الشاف. مزيان مزيان. طلع لي الجوان خليني نتكيف. وتصرتي على البراوشه؟ راه قلنا لك ديك النوبة راه ديال الخدمة، انت واش انت مريضه مع راسك؟ وممنوع ممنوع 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 الحشيش، راه قلتها لك. بان لي نتوما اللي تيقتوا راسكم بوليس، تا ماكش من خدمة ولا شنو. طلع لي يا صاحبي خليني نتكيف مع راساتي. زوينة هادي قالك خدمة. عندك الزهر شاط عليا واحد المرتال الصباح، هو اللي غادي تكميه بالقشده الطريه، تكيفي ودعي ليا. صاحبي تبقى تقرا عليا تا نتايا. السي حميد شتك بحال باغي démarrer. كحب كحب. مشكلة هادي، وانت ما تقدرش تصبري شي شوية؟ صبري شوية، انا ماشي غادي نهربوا لك، صبري شوية دابا نعطيوك صافي. شنو نصبر؟ كيفاش تصبري شوية؟ واش انت مريض؟ واش انا مدبره لكم على victime ولا العاقه وتبقى مجرجرنينا على 500 درهم؟ كحب لي خليني نمشي بحالي. استاذه راه عندنا مصاريف، غادي نشريو matériel باش نطوروا من نفوسنا، خص يكون عندك تعلق. هادي راه ما فاهمه والو في الخدمة ديالنا، راه ما فاهمه، تصحابك هادشي ساهل ولا؟ هي سوسن غا واقفة ها جالسة ما. صبري شي شوية، الا بغيتي تخلصي صبري شي شوية، خلينا نخدموا ندبروا على جوج ثلاثة الفيكتيمات وديك الساعة نخلصوا. خص يكون عندك افاق. راه شي شعله كتكيفي وما عندكش شعله. حيدوا هاد الخاله بعدا. اقول لي بعدا هذاك شحال خديتي منه؟ 200 درهم ولا كاينه شي حاجة اخرى؟ واش شاف حقي حرام عليا الا هي اللي كاينه، اش نكذب عليك؟ خشونة هادي الدراري، وا قر قر لا كاينه شي حاجة اخرى. ما قران لا والو، هادشي اللي عطا الله. قال لك انا عندي وليدات الله يخليك.